كما أنه يستحب الدعاء عند نزول المطر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اطلبوا إجابة الدعاء عند نزول المطر. هذا في السلسلة الصحيحة. وفي صحيح الجامع وغيره عن سهل بن سعد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثنتان لا تردان أو قل ما تردان: الدعاء عند النداء وتحت المطر.